استنى يا معلم مزيكا، استعنا على الشعب الله. معلش بقى فرعون حقك عليا، هبيعك عشان اعمل العمليه. فرعون حقك عليا. قرب قرب، الحصان ب 1000 جنيه، الحصان ب 1000 جنيه. بص بقى يا مودي، انت النهارده جات لك مهمتك، عايز اشوفك بقى هتعمل ايه. يلا اتكل على الله. ده الحصان ده ليه يا ابني؟ عشان ابيع واعمل العمليه والله يا كابتن. الحصان ده النهارده يلزمني. ليه بس يا كابتن؟ والله ده انا ابيع عشان اعمل العمليه والله العظيم. قلت لك الزمني. ربنا على المفتري. جدع يا مودي، وبكده عاش قوي ليه. بقول لك يا جعفر، احنا وصلنا هنا عشان اي حد محتاج اي حاجه نقف جنبه يا صاحبي. يا رب، يعني الحصان ليه يا رب اتاخد يا رب؟ ليه كده يا رب؟ ليه كده؟ ايه ده؟ في ايه؟ قوم مالك في ايه؟ كانش ليا الا حصان يا اخويا في الدنيا، وناس خدوه مني ومش عارف اعمل العمليه ازاي. هقول لك على حاجه بقى، احنا لنا ربنا هو اللي بيقف جنبنا في الدنيا، وان شاء الله حقك هيجي. مين الناس دول؟ ثانيه، جعفر اعرف لي مين الناس دي؟ طلعت فرعون اهو عشان خاطر نبيع الحصان. بيع يا شيمي. يلا الحصان بكام يا مودي؟ ب 2000 جنيه. ب 2000 جنيه. بص انا عرفت الناس ديت وهجيب لك الحصان دلوقتي. ربنا معاك وتطلع اكسبلور يا رب. اخويا يا عم ثانيه واحده بقى عشان نجيب الحصان. يلا ب 2000 جنيه. ايه ده؟ الحصان راح فين؟ ايه ده مودي؟ ايه ده وراح فين يا جدعان؟ ايه ده انت جبته ازاي يا مزيك؟ مش بس كده، هروح وهجيب لك حقك منهم دلوقتي. يلا يا صاحبي. ايه ده مزيكا؟ اهو الحصان يا رجاله اللي انتوا اشتريتوا على واحد غلبان وخدتوه منه. مش حرام عليكم لما تشتروا على واحد بيبيع الحصان دوت عشان يعالج رجله؟ هركب لها شرايح مسامير. بقول لك ايه يا جيمي، هو كل مره مزيكا يجي يعمل خير وما سيبناش يطلع مصلحه في المنطقه دي ولا ايه؟ بقول لك يا مزيكا، على الدغري وعلى المظبوط، انت واقع اكسبلور محدش بيحبك، فاتكل على الله ما تتعبش نفسك معانا. واقول لك على حاجه كمان، ما تحاولش تعمل خير عشان الناس ما بتحبكش. لا انا الناس بتحبني وربنا محبب فيها الناس، ولو عايزين تشوفوا اوريكم. ورينا. بقول لكم يا جدعان، اللي بيحب مزيكا بجد يقول لهم في كومنت بنحب مزيكا عشان خاطر نعرف الناس بتحبني ولا لا. وبقول لكم ايه، طلعوا الفيديو اكسبلور، قولوا فوق فوق. طلع الرسول.